المطر يكون معه ما يسمى بالبرد، وهذا ينزل من جبال من السماء على قول بعض المفسرين، وبعض المفسرين فسر الجبال بأن هي السحاب لعظمها. قال تعالى: ألم تر أن الله يزجي، يعني يسوق، ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما، يعني يجعل بعضه فوق بعض، فترى الودق يعني المطر يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.